كتعاني من الكحة المزمنة وكتعاني من السعال الحاد، عندك ضيق في التنفس أيضا، كتعاني انت وليداتك من السعال ومن الزكام من نزلات البرد. اليوم غادي نشارك معكم وصفة رائعة جدا بمكونات متواجدة في كل بيت، غادي تستغني على الأدوية، غادي تكون عندك هذه الوصفه معتمده انت والوليدات ديالك. هذه الوصفه للكبار وللصغار ايضا، كتعالج ضيق التنفس، كتعالج الكحه المزمنه، ايضا كتعالج الزكام ونزلات البرد كامله. الوصفه ديال اليوم الا كان عندك كحه شديده، كحه يعني اللي كتكون قاصحه شويه، كتكون مزمنه عندك يعني في الصدر ديالك ضيق ديال التنفس، فاليوم جيتكم بهذا المشروب هذا اللي غادي ترحميني عليه وتشكريني عليه. بغيتكم كاملين اي وحده فيكم كتشوف هذا الفيديو هذا دير ليه لايك باش يوصل لاكبر عدد من الناس. كيف ما كتعرفوا دابا البرد في هذه الوقيته هذه كلشي كيتصاب بنزله البرد، كلشي مريض، اللي تسولوا تلقاوه مريض، كلشي فيه الكحه المزمنه، كلشي عنده الزكام، عنده نزله البرد. فداك الشيء علاش خليو هذه الوصفه الناس تستافد منها، وديروا لايك باش هذا الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. صافي هنا اخواتي، وشكرا لكم، شكرا لاي وحده دارت لايك في هذا الفيديو هذا. ونبداو على بركه الله. الوصفه ديالنا فيها هنايا الثوم. بالنسبه للثوم فرائع جدا للكحه، لا بالنسبه للمناعه، كيقوي المناعه ديالنا، كيعالج نزلات البرد الزكام. البنات هذه الوصفه هذه انا كنديرها لوليداتي وكنديرها حتى لنفسي من كتكون عندي نزلات برد، من كتكون عندي الكحه، والله الا راه هذا قبطله. وهذه الوصفه هذه انا مجرباها انا شخصيا ودائما معتمده عندي، لا بالنسبه ليا ولا بالنسبه للابناء ديالي. جربوها وحتى نتوما غادي تشكروني وترحموني عليها. فبالنسبه للثوم راه زوين بزاف بزاف، وهاد الوصفه ديال الثوم يقدروا يتناولوها حتى وليداتكم، لان غادي نشارك معكم بواحد الطريقه كيف ما انا كيتناولوها ليا الوليدات ديالي، حتى نتوما وليداتكم غادي يبغيوها، غير تبعوا الفيديو. هنا خديت 2 فصوص ديال الثوم. اول حاجه غادي نديرها الان، غادي ناخذ واحد السكين وغادي نقشر هاد 2 فصوص ديال الثوم. بالنسبه لهاد الكميه اللي غادي نعطيكم تتناوليها انت ووليداتك، يعني بالنسبه لان بزاف الناس كلشي بعد المرات كيتصاب بالمرض اولا بنزله البرد بالزكام، كتلقاي الدار كامله فيها هاد المشكل هذا. داكشي علاش غادي نستعمل معكم كميه اللي هي كثيره كيف ما انا كنستعملها، كنشربها انا ووليداتي وبلا. يعني هاد الوصفه هذه راها كتقوي المناعه. بالنسبه لا بغيتو تكون عند الوليدات ديالكم مناعه، كيف ما كتعرفوا دابا كاين المرض الوليدات كيتعاداو، داكشي علاش هاد الوصفه تقدري انك تعطيها لوليداتك كل يوم، كتقوي لهم المناعه وكتحميهم من الامراض. هنا خديت واحد الكاسرونه، غادي ناخذ واحد المبشره اللي تكون رقيقه، وغادي نقوم بالبشر ديال هاد 2 فصوص ديال الثوم، فهما كافيين. وكيف قلت لكم هاد 2 فصوص ديال الثوم راه يكفاكم نتوما والعائله ديالكم، غير هو الا كنتي غادي تستعمليها غير لشخص واحد، غير فص واحد كافي، الفص يكون صغير. صافي هنا اخواتي كيف ما كتلاحظوا معايا كنقوم بالبشر ديال هاد 2 فصوص عندي يعني كبار تبارك الله كيف ما لاحظتوا معايا ديال الثوم. وكيف قلت لكم اخواتي هاد الوصفه الوليدات ديالكم حتى هما غادي يبغيو يتناولوها، لان غادي نشاركها معكم بواحد الطريقه زوينه وغادي تجيهم زوينه في المذاق، وايضا ما يقدروش يعني انهم ما يبغوش يشربوها لكم، غير جربوها وانا متاكده وليداتكم حتى هما غادي يبغيوها. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما بشرت هاد 2 فصوص ديال الثوم، هنا غادي نشارك معكم مكون زوين بزاف بزاف لنزله البرد لضيق التنفس اللي هو حب رشاد. بالنسبه لحب رشاد راه زوين بزاف بزاف، ما تكثروش منه ولكن استعملوه للوليدات ديالكم، كيحيد نزله البرد، كيعالج البروده، كيعالج الزكام، راه زوين بزاف بزاف. غادي ناخذ هنايا تقريبا واحد الملعقه صغيره من هاد حب رشاد. حب رشاد كيتباع عند العشابه او عند العطاره، كتلقاوه متواجد بكثره، يعني فيما مشيتوا اللي قلتوا له حب رشاد يعطيه لكم. غادي نستعمل منه تقريبا واحد الملعقه اللي تكون صغيره بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا. صافي هنا ضفتو على هاد الثوم هذا في هاد الكاسرونه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا. والان غادي نشارك معكم مكون اللي رائع رائع جدا، ضروري من انكم تستعملوه. هاد المكون هذا زوين وبزاف ديال الناس ما كيعرفوهش، الصراحه ما عرفتش شنو الاسم ديالو، حنا في المغرب كنقولوا ليه فليو. هاد فليو هذا راه الريحه ديالو زوينه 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 بزاف، يعني عشبه كيطيبوا بها المغاربه يعني المشروبات، يعني الحساء اللي كناخذ كتعرفوا الحساء المغربي اللي كيكون بالحليب ضروري ما كيديروا فيه فليو. هاد فليو هذا كتاخدي منه معلقه صغيره تكون معمره مزيان، راه الريحه ديالو زوينه، نبته كتنبت في الارض كييبسوها ومن بعد كتلقايها كتباع عند العشابه وعند العطاره. اي عشاب مشيتي
مشيتي عنده كيبيع حب رشاد اولا كيبيع بذور الكتان، غادي تقولي له عطيني الفليو، العشبه ديال الفليو غادي يعطيها لك. راه هي هذه الريحه ديالها زوينه زوينه لنزله البرد، زوينه للكحه المزمنه، لضيق التنفس، رائعه جدا. ضروري من انكم تستعملوها في الوصفه ديالنا، وكل عشبه ضفتها معكم ضروري من انكم تضيفوها. صافي هنايا غادي نضيف الزعتر كمكون اخير، راه معروف زوين بزاف للبرد. ايضا كيحيد نزلات البرد، كيعالج ايضا الكحه المزمنه. غادي نضيف معلقه صغيره من الزعتر كيف ما كتشاهدوا معايا، وهادو هما المكونات اللي طبيعيه 100%، كيقويو المناعه، كيعالجوا الكحه المزمنه، ضيق التنفس، نزلات البرد، السعال الحاد، الزكام. يعني ضروري من كل عشبه انك تضيفيها، ما تستغناي على حتى شي مكون، لانهم ضروريين في هذه الوصفه هذه. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا كنخلط مزيان هاد المكونات، كندمجهم مع بعضياتهم. وفي الاخير باش غادي نحضروا المشروب ديالنا اولا هاد الدواء هذا اللي غادي نحضروه في البيت ديالنا، كنستعملوا الحليب. اي نوعيه ديال الحليب عندك ضيفيها، المهم حليب حليب كما كان عندك كتضيفي تقريبا هنا كوبين كبيرين من الحليب كيف ما كتشاهدوا معايا. صافي هنا اخواتي من بعد ما ضفت الحليب غادي نحرك مزيان هاد العناصر باش يندمجوا مزيان مع بعضياتهم، وغادي نوضع هاد الكاسرونه هادي فوق النار، النار اللي تكون مهيله حتى يفيض معكم هاد الحليب اولا يغلى معكم، كطفيو عليها النار. دابا غادي ندوز نوضعها فوق النار ونرجع معكم. بالنسبه للنار ضروري من انها تكون مهيله باش هاد العناصر كيطلقوا لنا الفوائد ديالهم، وايضا حضيو معاها لان دغيا كتفيض وهكذا باش ما يفيدش لكم داك الحليب، بقاو واقفين عليها حتى تفيض معكم. صافي هنا من بعد اخواتي ما غادي ندوز نوضعها فوق النار. هنا رجعت معكم من بعد ما فاض ليا داك الحليب كيف ما كتشاهدوا معايا. كل العناصر طلقات لكم الفوائد ديالها، كتخليوها تقريبا واحد المده ديال 10 ديال الدقائق وهي في داك الاعشاب اللي ضفنا، كتطلق لكم الفوائد ديالها. من بعد ما كتخليوها واحد المده ديال 10 ديال الدقائق هكذا كتكون كتبرد معكم واحد شويه، كتاخدي مصفات وكنقوم بالتصفيه ديال هذا المشروب اللي عندي كيف ما كتشاهدوا معايا بهذا الشكل هذا. كتصفي المشروب من كتبغي تناوليه اكيد انك كتصفيه، وخلي دوك الاعشاب يعني ما تصفيهش كله ضربه واحده. دوك الاعشاب اللي مازالين في الحليب خليهم كل ما طوالوا اولا كل ما جلسوا بزاف يعني في داك الحليب كل ما كيزيدوا يطلقوا الخصائص ديالهم اولا الفوائد ديالهم. هنا كتاخدي العسل. بالنسبه لهاد الطريقه هي باش وليداتك غادي يبغيو يتناولوا لك هاد المشروب هذا، كتضيفي فيه العسل. كل ما حليتيه هاد المشروب هذا كل ما الابن ديالك اولا البنت ديالك كيبغي انها تناول هذا المشروب وكيجيها يعني ما كتحش بداك المذاق ديال الثوم وديال الاعشاب لانه كيكون حلو. صافي كنضيف انا العسل، يعني ما كنبغيش نضيف السكر، كنضيف العسل الطبيعي. صافي وكتاخدي ليا كوب في الصباح على الريق، ضروري انه يكون كوب في الصباح على الريق، وكوب قبل ما تنعسي كتشربي هذا وتفكريني عليه. راه زوين بزاف كيعالج الكحه المزمنه، ضيق التنفس، نزلات البرد. بالنسبه من كتبغي تشربيه قبل ما تنعسي ضروري انك تشربيه وتغطي وتعرقي عليه وتنعسي مزيان. صافي وكتشربيه عاوتاني في الصباح على الريق. الا قدرتي تشربي ايضا كوب واحد وسط النهار فيكون احسن. وصفه فعاله ومجربه ومضمونه، غير جربوها على ضمانتي، انا متاكده غادي تكون يعني هي الشفاء من نزلات البرد ومن الكحه المزمنه. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك ديالكم كيف ما انا ما كنبخلش عليكم بوصفات، واشتركوا. الف مرحبا بكم في القناه وبسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.